ملاير الشناوه؟ واش راح يوكلهم؟ واش راح يخريهم هذوك؟ وقولوا لي واش راح هذوك راح ياكلوا من سراكم يا الحمرة ويا البره يا الجزائري البغل حاشا الاحرار. هذاك وراح ياكلكم من صواردكم، هذاك وراح يديكم بترولكم وراح يديكم الذهب تاعكم وراح واش من صفقات. قال لك راح يديروا لنا الترانات، قال لك راح يديروا لنا قطار المكهرب هذاك تاع حاشاكم غير يحشيو للدواب الزوايل قاعد يحشيو لكم. قاعد هذا واش قاعد يحشيو لكم؟ يدير لكم قطار، يدير لكم نمي، شتو نمي، شتو نمي، يدير لكم هذا. والله لا تشوفوا لا قطار لا نمي، تقعدوا كي الكلاب حياتكم كاملة، كي الكلاب تقعدوا حياتكم كاملة كي الكلاب. ومن السيء الى الاسوء الى الاسوء الى الاسوء حتى نجي في زقك، حتى نجي في زقك وزق مالك يا هوايش يا بغال. وقتاش تفيقوا يا ربكم تنوضوا ديروا ثورة؟ البلاد سرقوها، الجزائر سرقوها يا ربكم، سرقوها. طالع يكذب عليك من عندها 3 ايام ولا 4، عند السمانه اللي فاتت، ها طالع يكذب. واش قال لهم؟ قال لهم باللي الجزائر تضاعف الاقتصاد تاعها، تضاعف الاقتصاد تاعها 11 مرة. كارثة، مو animal، موش normal البنادم هذا. ها واني جاي لحكاية قطر، واني جاي الصين، ها شوف. بسياسة جديدة اللي اندمجتم فيها وانتم مشكورين، بدا التصدير تاعنا تدريجيا في تصاعد، تجاوزنا مرحلة 11% بالنسبة لسنة 2022، يعني معجزة، ما يقارب 5 مرات ما كنا نصدره منذ أكثر من 40 سنة. والله يكذب يا خاوتي، والله يكذب، والله والله على ما أقول شهيد. قال لك صادرات من الجزائر ما عندناش حنا 1%، عندنا واحد فاصل، عندنا 0 0 0.0 واحد 4 صفار ولا 5 واحد من الانتاج تاعنا كامل وهو النفة. النفة واش قلنا نصدروا فيها؟ تروح يشموها الحمرة والبعرة وين؟ في مارساي وباريس وليون، هذو ثلاث بلايص. هذا واش تصدر الجزائر، وعندها شوية تمر تاع البعره تاع بسكره، حاشا الاحرار بسكره. هذا واش كاين. كاينه شوية دقله، الدقله هذيك تاع ربي سبحانه، تاع النخلة، والنخله تاع ربي. هذا واش صدر. اما حنايا كلش تاعنا بترول وغاز، يجبد ويبيع، يجبد ويبيع. قال لك تضاعف كي جات تبون منذ 40 سنه. سما كنا النفه كانت عندنا غير النفه، نصدروا غير النفه الحمرة المارسي والليون الباري. دركا لا، دركا قال لك وصلت 11%. يعني لو عندنا ندخلوا 100 مليار، 100 مليار دولار للعام، رانا 11% خارجه على البترول، يعني 11 مليار دولار صادرات غير البترول والغاز والحوايج. واش عنده الجزائر؟ واش عندها؟ والله يا خاوتي واش عندها الجزائر؟ واش عندها باش تصدر يا النمي؟ واش عندها؟ ويقول لك يا طهاري عليه طيح. عندنا البترول، عندنا الغاز، عندنا البترول، عندنا الغاز، وعندنا الذهب اللي ما عندناش عليه ارقام، يسرقوا فيه sans pitié، ما عندنا عليه حتى رقم، ما على بالناش الذهب هذاك يديو فيه. وعندنا الفوسفات، وعندنا الحديد، وعندنا ال ciment. ال ciment عندنا. وهذو بعد هذو يقول لك زعما انا درتهم 11%، يعني تبون وصل صادرات 11 مليار سنويا. شوفوا الكذبة تاعو باه بخرقك بالزهره، بالكش بلي راقل، بالكش تبيع في الدم تاع الزهرة، بالكش 11 المليار هذيك وصلتها بلي راقل تاع الزهرة. فلا ربما وقيله ولا خلي راقل تاع الزهرة وقيله تقدر تبيع من نتايا 11 مليار في العام. هذه هنا تغلبني، هنا تبون مكتفين مسلمين، هنا غلبتني. لكن لي راقل اللي تبيع فيه نتاع الزهرة ب 11 مليار مكتفين مسلمين، احنا امرنا لله وتحيا عمي تبون. اما كي نحكيو بالارقام فهي تدل على غير ذلك، ما كانش منها. منين تجي تجيب 11 مليار من زكك؟ ما تقدرش تجيبها اصلا، لن تستطيع ولن ابدا ابدا لن تستطيع توصل 11 مليار. علاش؟ على خاطر نتايا بغل بغل، واللي تحكم فيهم بغول اكثر منك، اللي يقولوا تحية تبون هذو الدواب اللي امنك داب اكثر منك. باش توصل ل 11 مليار راك تقول نتايا، راك تقول باللي كنت 5 مليار وصلت 11 مليار على حساب المقولة تاعك. هكا راه هذه هي، هذا هو اللي فهمتها كيما هكا. يعني نتايا هذيك المرة قلت كنا 5 مليار ودركا رجعنا زعما 6 ملاير. مناه من خارج بترول والغاز. من خارج بترول عندك السيمه وعندك الحديد وعندك الفوسفات. المصانع هادو من وقتاش هما كاينين؟ كثر خير بوتفليقه، بوتفليقه النقش الزايله الله لا يرحم فيه عظم. كثر خير الحمرة والبعره، يعني حشاها لهم، دار لهم مصانع تاع دار لهم مصانع تاع السيما وهذاك اش عليها. السيما وصلت ل 25000، هم الحمرة والبعره اللي قاعدين يبنيوهم على بالهم. السيما وصلت ل 29000 و 25000 للشكاره لل 50 كيلو. في وقتاش؟ في وقت بوتفليقه. انت تبون واش درت؟ قل لي برك دين مالك خرق الزهرة، قل لي واش بنيت انت من نهار جيت؟ ماذا ازداد في الجزائر؟ واش درت يا ربك؟ واش درت باش وصلتها من 5 مليار ل 11 مليار؟ شركات اصلا اللي كانوا كاينين تاع بوتفليقه بناهم بوتفليقه، ماشي تاع بوتفليقه، تاع الحمرة بصوارد الحمرة والبعره دارهم بوتفليقه. بصح نتايا واش درت يا زايله؟ ملي جا الخانز هذا راجل فايحه اللي وجهه ما نقدرش نتفرج معاه، بصح بالسيف عليا لازم نسمعو، لازم نسمعو، لازم نحطو عند حدو. الوحيد اللي يحطو عند حدو تبون هو طهاري، طهاري هو اللي يحطك عند حدك. اقسم بالله العلي العظيم تولي جزائر مدنية والله يا تبون، ولو لقاك حي غير بيديا ولا لقيتك ميت اقسم بالله نجبدك من القبر ونبول لك في فمك. شت فمك نحله لكم نبول لك فيه يا تبون، على خاطر انت كذاب وفمك يخرج غير الكذب، والفم اللي يخرج الكذب يستجاب ويحلال زلال انك تبول فيه، تبول فيه بولا طويل. البوله هذيك نحكمها لازم، شوف لازم البواله تاعي تهز 5 اطرات، 5 اطرات ونبولها لك في فمك يا تبون، يا نقش يا فايح يا كذاب. المصانع اللي كانت تجيب راك تقول وهي ارقام غير صحيحه، 5 مليار في 2021 قلت باللي خارج المحروقات المخروقات 5 مليار، اصلا هذيك تاع السيما وتاع الفوسفات وتاع الحديد تاع الصلب هكذا، هذوك دارهم بوتفليقه. انت واش درت؟ انت واش درت؟ وعدت الناس بانك ستفتح مصانع للسيارات، ما فتحتش مصانع السيارات. المروك ما قالش سافتح، انا مش ندافع عن المروك، ما واش راح نقول، لكن المروك راهي تدخل في 7 مليار دولار بمصنع الرونو اللي راه يبعث لافريقيا كاملة والاوروبا وتركيا والسماء والزهرة، فلربما حتى الزهرة راهي راكبه في رونو مصنوعة في المروك. 7 مليار دولار مدخول ما عندناش محروقات، يعني غير مصنع واحد، à part Peugeot، à part Boeing، à part عندها Air Algérie دين الرب تاعهم Air طيارة باش تفهم، باش تحمر ما يفهموش، كي تقول له Air Maroc ما يفهمش ربا واش هو Air Maroc، تقول له Air Algérie يعرفها بلي طيارة. عندهم Air Algérie في المروك يا ربك تروح ل partout، تروح الميريكان، تروح الصين، تروح لجنوب افريقيا. حنا ما عندناش طيارات، حنا عندنا 13 طيارة نهار كامل هما طالعين هابطين يجيبوا في الحمرة تاع مارساي وتاع ليون وتاع باري. هذا واش كاين، حاشا الاحرار تاع ليون وتاع باري وتاع مارساي. دائما خاوتي اللي يسمعوني متابعين يعرفون ماذا اقول. واش عندك تزبي؟ واش عندك؟ ماذا حدث؟ الحقائق يتبون النقش. ماذا حدث في الجزائر؟ أنك عند وصولك إلى سدة الحكم قوات الجريمة، قوات السرقة، قوات الحقرة، قوى الاغتصاب، قوى سرقة الأطفال، قوى وقوى وقوى، السجون تعمرت، البوطيات زادوا. هذه أنا معاك كي تقول لي ولات زادت الجرائم والحرقة والحباس تعمروا بالمحابيس 11%، راني معاك. هذه انت صح، راك تهضر الصح، قولها قولها، كون راجل وقولها. يتبون النقش، كون راجل. وقولها يا راجل، الزهرة الفايحه الخانزه المقعوره، المراة الوحيدة في العالم، المراة الوحيدة في العالم اللي مقعوره partout هي الزهراء الفيحاء. على بالك نحاولها العذراء من فمها، من وذنها، من عينها، من القدام، من اللورا، العذريه تاعها نحاوها لها partout. راهي سيار، راهي بحال الحبة تاع البغرير ومعمره بالقعر، تك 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 تك، مقعوره partout، قاعرينها الجنرالات. واحد كي تعود مرته كيما هكا يخرج يكذب عادي، كيما كان يدير بو الشادلي. الشادلي مرته حليمة، لا كانت عليها مافيا، مرته حليمة هذيك دارت les affaires العجب. راس البروكلو البغل هذاك اللي خرج خطره يبكي وخرجت 40 مليون تبكي معاه، بغال دواب. حاشا الاحرار انذاك، احرار الرجال الصادقين الذين هم ثابتون الى يوم يبعثون. نعم، هذه حقائق يا رب العالمين، حقائق. اي واحد مرته حاشاكم مقعوره كي الحبة تاع البغرير هكا تلقاه كذاب سراق d'origine. هذه هي العقليه، هذه هي العقليه. تحياتي خويا العزيز. بداية، ونطمح إن شاء الله أن في نهاية 2023 بداية 2024 نصل إلى اليوم رانا في 11%، نصل إن شاء الله إلى 19، 20 وربما 22% من قيمة الصادرات، صادرات المحروقات. هذا بنادم يا ربك، هذا بنادم، هذا عبد. 22 مليار منين يجيبها هذا؟ منين راح يجيبها؟ الوزير الاقتصاد تاعو، وزير الرخص تاعو، ادخلوا جوجل قولوا ماذا قال وزير الصناعة تاع الجزائر ومعاه وزير الداخلية البغل هذاك، البجليط هذاك الابيض، الترمه البيضاء هذاك، ماذا قالوا عن 2024؟ قالوا باللي الجزائر سيكون عندها عجز ب50 مليار دولار. علاش؟ على خاطر لقد تراجعت اسعار البترول. عادي، حنايا علاش؟ على خاطر حنا بلاد يجبدوا يمصوا في الارض ويبيعوا، ما يديروا والو، ما يخدموا والو. slip ما يخدموش في الجزائر، slip ما يخدموش، كيلوطا يا ربك ما يخدموهاش، soutien ما يخدموا لا ال un لا ال deux لا ال trois لا ال quatre لا ال cinq، ما يخدموش سوتيانات، ما يخدموهاش، خدموا والو يا ربك. الجزائر بلد ماطيشه وبلاد الفلفل وبلاد السراقين، شعب عايش بالفلفل والطماطم والنظام يسرق في الذهب لولادو ولبناتو. على بالك غاديين يديروا دركا؟ هذه معلومه، بارطاجيو ال live اخاوتي، خليو الزوايل يعرفوا ماذا يحدث للجزائر. ولاد المسؤولين اللي في فرنسا راهم يتجنسوا ويبدلوا الاسم. حتى في فرنسا كي يعطيوك الجنسيه، مش كيما ايطاليا. ايطاليا كنت تعطيك الجنسيه، ايطاليا كنت تعطيك الجنسية ما تبدلش اسمك، ما يبقى اسمك يا مراد طهاري الى يوم يبعثون. اما في فرنسا كي تبدل الجنسية عندك ال droit تبدل اسمك. ولادهم، ولاد النقوشه، ولاد الجنرالات، ولاد العصابة المدنية اللي حاك بالواجهه المدنية اللي حاكمين الجزائر، راهم في فرنسا يبدلوا، كي يديو الجنسية يبدلوا اساميهم. ملي كان اسمه حميده يولي اسمه برنار لوسيان برنار. هو يكمو يعيف، هو خريه ولد جنرال خريه، ما يشبه الوالو. على خاطر الجنرال هو هاكم شفتو، كش نهار شفتو جنرال beau gosse في الجزائر؟ كش نهار كاين جنرال حطه؟ ما كانش. الخريه الخوه باش عين يشويو، على خاطر اخرجوا من الترامي وليس من تحيض المراة. من اللورة خرجوا الجنرالات، من القيعان خارينهم مواتهم العاهرات خارينهم. واش يصرى كي يروحوا لفرنسا؟ يكتب برنار لوسيان، يكتب français، غير الاسامي فرنسيه. علاش؟ باش ما يتحاسبوش، على خاطر على بالهم باللي سيأتي اليوم وتصبح الجزائر مدنية وسيقوم يوم الحساب والعقاب، سيقوم يوم الحساب والعقاب عندها. إذا يا الأحرار تحكموا الشعر. علاش؟ على خاطر حميدة ولد الجنرال بختاء راه ولا اسمه برنار، فهمتوا؟ هايوا علاش راهم يبدلوا، فهمتوا ولا الزوين ولا ما فهمتوش؟ ها معناهم قاعدين يبدلوا في اساميهم، واحد ما بقى اسمه حميدة، كل شيء ولا برنار. فيقوا يا دواب، فيقوا، الجزائر راهي راحت فين امي. داب هذا يتمنيك بيكم، قال لكم قال راح تولي الجزائر خارج محروقات بعش باه بزكو باه باه يا الرب باه باه باه. تبون هذا في وقته الضوء البرميل تاع البترول تاع الخرا وصل ل 170 دولار، والشعب فقير يشوي، الشعب جيعان، شعب حاير في رب البصله. وصل موسم عيد الاضحى واحد ما عيد، عيدوا غير السراق، حاشا القلة القليلة، عيشوا غير الحرامية اللي عيدوا، وماشي عيدوا حبا لله، لا باش يقول للزور الحمرة والبعره الزواوله الفقراء هذوك انا عندي كبش وانت ما عندكش. هذه هي، لا دين لا نمي في الجزائر، ما كان لا دين لا اسلام، واحد ما يدخله لكم. باش تعرفوا برك باللي شعب الله غالب، الله غالب، وطهاري هو اللي يفيقوا، طهاري هو اللي يحلوا. شوفوا هذه التصويره بعثها لي واحد الاخ من شاطئ في العاصمة، هذا في البحر. تبون قاعد يتمنيك في الصين، او قاعد يتملعب بالزوايل البغال الدواب، او يحشي لهم فيه في الصين. وشوف اخويا، شوف جماعة في باب الواد، والله ما على بالها ربها، المهم نسيت البلاصة. ها شوف شو الحمريه واش قاعدين يديروا، على بالكم هنا وين؟ هذا في الشاطئ، في الشاطئ قاعدين يصليو جماعة زعما، ها النساوين عرايا القدام والحمريه من اللورا يصليو جماعة، واحد اللي لابس لي 10 والاخر بالسربيت. شوف هذا بالبشكير النمي، شوف بالك كان يبدل في الشورت غير تقال الله اكبر قامت الصلاة قد قامت الصلاة، راح يجري بالكش ليكم والله بالكش ال slip والله لا لابسو، ها مول السربيته الخضراء هذا والله اتحداه درك كون ينحي قدامكم المنشفه لو كان تلقاوه لابس slip، والله راهم حاشاك خصاويه راهم برا، لا قول الله اكبر والله ماشي الله اكبر. ها هاك وشت يصليو جماعة، مخلي جامعتك عايش في الصين، الجزائر كاملة مساجد. شوف شكون هذه الصور، شكون اللي partager فيها؟ يبارطاجيو فيها القواوده والمستفيدين والعبيد في السوشيال ميديا، في التواصل الاجتماعي، باش يقول لك الشعب الجزائري مسلم والى العروبة يثنى والى العروبة محشيه له. الشعب وينعت هادو الصور زعما، وينعت لك بيدون، نعتين بيدون مغلب بشكاره، شكاره تاع السميد هذيك وسردان زعما، ويقول لك صدقه في سبيل الله. يا ربك حنايا رانا normalement بالدراهم اللي عندنا العيون تنزل من السماء مقلاصيه، الشامبان نشربو، ما نشربوش رب الماء، ما نشربوش الماء في الصيف السخانه، نعودو نضربو الشامبان زبي بالصوار اللي كان في الجزائر. ما عادش واحد مداير لي بيدون، واحد مداير لي الخلا، واحد مداير لي ويقول لك في سبيل الله الجزائر الشعب كريم. منين كريم؟ منين الشعب هذا كريم؟ الشعب دياب، شعب محشيت له حاجة الاعراض، اللي يجي يدخله له، اللي يجي يحشيه له من بومدين ورواه. حط لي بيدون في الصحراء زعما، في الطريق هذاك نتاع الصحراء، حاط لي بيدون مغلفينه بالشكاره، شكاره هذيك الخيشه هذيك زعما، ويقول لك في سبيل الله انه لشعب كريم. يا بركاكم بلاد مني، بركاكم بلاد تحشيو للناس، بركاكم احشموا، احشموكم كبار. يا الشعب الجزائري عنده الصوار ديال الرب، لو كان جا فايق او طيح هذا النظام تعود تلقى شامبان الرب، نعودو نلقاو كوكا كولا، ماشي كي تعود السخانه تلقى ثلاث روبينيات نازلين من السماء، واحد تاع الفانتا، واحد تاع البيبسي، واحد تاع السافن اب، والاخر نتاع الماء يجي من زمزم. زبي نجيبو direct رب، نجيبو قسامو من مكة، نجيبوه ب tuyau من السماء يصب في الصحراء تاع الجزائر، تدوش بماء زمزم. الصوارد كاينه الدراهم. شوف شوف بالبشاكير يصليو، شوف ها بالبشاكير يصليو، ها بالخيش، ها و les parasols عندكم القدام العران ساوين. ما شاء الله. والله إن الشعب الجزائري عندما يؤذن المؤذن فكلهم كالبنيان المرصوص مصطفين أمام الله، ومن أمامهم الإمام يدعوهم هيا إلى الجنة. يبارك ياك يروحوا ترخفوا، يروح بهدلتوا بربنا، مخلين الزين هذاك كي العرج رايح للصين، رايح ل رايح ها يا دنيا ها ها. ها ور شوف، ها شوف، يعوش في قاعه، ها في قطر، ها شوف كيفاش يمشي يتعوش في قاعه. شوف عنده خصوه واحده، ها شوف شتوه فرحان ويضحك، مداش مخلوع، مخلوع على عايش، خاطر يفرح نهار يقولوا له راح نبعثوك برا جينيرال، خاطر هو راه بالقدواره، راه في الدار كي المطهر جديد، ما يقدرش، هو مطهر ماشي مطهر، هو مش مطهر، عنده خصوه واحده. يفرح كي يقولوا له راح نبعثوك mission، يفرح. والجنرالات متزوجين به، متزوجين به ومتزوجين بالزهره الفايحه، متزوجين بهم. هو يقولوا له روح للقطر يروح، كون يقولوا له روح لاسرائيل يروح، ما كاينش هذه رجوله يحشيو لكم يقول لكم رجوله ماشي. اقسم بالله كون يقولوا له غدوه تيل افيف يروح يجري ويبروا لها ويقول لك non كذا، ويمنوض الطياره، منوض الطياره بوينغ يا ربك 747، هذيك ال démarreur تاعها، ال démarreur تاعها قد تيسمسيلت باش تا على بالك شي هو تسف نص، تسف يا ربك شت المازوت اللي ياكلوه الحمره في ولايه ولا ولايات، هي يروح غير في ال démarrage تاع الطياره. وين رايح؟ وين فيها يا تبون؟ وين راك رايح عند امي؟ كامل انت هز البغله هذه البوينغ هذه 747 وانت رايح وين راك رايح عند امي؟ هاني رايح نضرب دوره عند بو عمامه، وراك عند بو رزه القاطر، ونعاود نرجع من بعد نروح عند خاوتنا في الصين. مين خاوتك الصين الزبي؟ خاوتك الشناوه ماهمش خاوتك، الشناوه راهم قتلوا في المسلمين sans pitié، شناوه هم يلا هي يكرهوا جد مالينا في الدم، والله يكرههم، والله ليه يشموا في ربنا، والله ليه يشموا فينا. بصح مدايرين معانا دركا، وانا اتحدث معكم 32 عقد لسرقه الجزائر. علاش؟ بسبب شكون؟ بسبب حكم التبون، وحكم تبون، وبسبب الجزائريين الدواب اللي ساكتين على حقهم، خاطر الجزائريين احرار الرجال. نحكي على الفئه الدابه الضاله، بل هم اضل، ماشي انعام فقط، بل هم اضل من الانعام. حول ولا قوه الا بالله. وراه زاد رايح لي وين؟ رايح لي للصين، ها يعوش في قاعو كذلك. شوف ويضحك كي ال bébé، على بالك عينيه ضياقوا في الصين. لا تواصلت بعد ذلك وفق الأعراف العريقة التي تاع الصين وسيره ويضحك. جمهورية الصين الشعبية. جيبوا له حتى الدر، دوكا وسحب على الدر خاطر هو يتبع الدراري. لرئيس عنده خصوه واحده. على بالكم تبون منين جاب، منين وصل الصادرات تاعو ل 11% كما راه يقول، يعني 7 ملاير في عام. جوليا ربي يحفظك، تحياتي اختي العزيزه ربي يحفظك. باش ببيع المهلوسات تباع قرابه 3 مليون ولا 4 مليون قرص من المهلوسات للاطفال الصغار في الجزائر. ها منين قاعد يجيب في الدراهم تبون؟ قاعد يقتلكم في ولادكم يا جزائريين، تبون قاعد يقتلكم في ولادكم وانتم هاو يفرجها ربي، ربي وكيلو، ربي يتوكل فيه ربي، ربي يقول لك خلي ولادك يموتوا بلا drogue وتوكل فيه ربي. واش دخلوا فيك ربي؟ عليه بوليسي تاعك ربي سبحانه، ربي خلقكم وقال لكم اجريوا على حقكم وانا نعينكم، ماشي انت قاعد في الدار يا الحمره ولا البعره وربي سبحانه راح يروح يعاقب هذاك اللي باع لولدك la drogue. الشرطه تبيع la drogue في الجزائر، الشرطه اقسم بالله يا خاوتي شرطه يعيطوا لي ويقولوا لي والله غير الشرطه معانا، وماشي بدار، ماشي برتبه جندي بغل، شرطي عادي. ناس عندها ال grade، ناس عندها ال grade، هما اللي يخطفوا المهلوسات من عند ناس ويعاودوا يبيعوها للناس اخرين. يقلم على تبون وصل ل 11 مليار دولار كصادرات. خارجه عن البترول والغاز، يعني ببيع المهلوسات للشعب الجزائري. هذه ماشي صادرات، هذه واردات، راه يورد لكم في ولادكم يا دواء. والله لا عيب، والله لا عيب، عيب. بلاد تصرف في قريب 15 مليار دولار كل عام على من؟ على الحمرة تاع الدرك والبعره تاع الشرطة. على جال واش؟ كي يحاربوا الجريمة. والله هي الجريمة اللي كاينه في الجزائر لا ما كان حتى في بلاد، ما كان حتى في بلاد. القتل، الحقره، الظلم، الاغتصاب، السرقة عيني عينك، الخطف، اللي صار العجب. والشرطة عندنا 250 ألف شرطي و250 ألف دركي، صدق أو لا تصدق. يتبون النقش راجل الزهراء الفيحاء. هذيك 14 مليار دولار لو كان رحت درتها مشاريع، كل la police هذوك راهم يخدموا في شركات، ما يلبسش بوليسي يخدم شركة، والشعب الجزائري يخدم في الشركة، وكل واحد يقدر يتزوج، يقدر يشري طوموبيل، يقدر يشري دار، يقدر كيما في الصيف السخانه هذه الحمان هذا يروح يعقب vacances، ها يروح يعقب vacances. لا نتايا non، تحب الدولة القمعيه لانك تتبع اوامر الشيكور تاع شنقريحه والنقش تاع مجاهد قتله التسعينات هذوك، لازم تبقى تحت الصباط تاعهم واش يقولوا لك دير. والشعب مجوعينه مفقرينه معرينه مغتصبينه، وانتيا الدور في الصين يا زبي. شكرا لكم خاوتي جميعا على الدعم، ربي يحفظكم. وفي الصين سيد وكل ولادك، الشعب الجزائري يموت بالجوع، رايح للصين، رايح للصين، زيد توكل الصين. وش راح يوكل رب هذيك الصين هذه؟ مزوز ملاير من البشر بزاف يا صاحبي. السرقة هذه كل، فرنسا تسرق، الالمان تسرق، روسيا تسرق، بزاف. زد جبت لنا حتى الشناوه راح يسرقوا الجزائر. حرام عليك يا وليد الحرام، حرام عليك يا وليد الحرام يا تبون راجل الزهرة الفيحاء. زوز ملاير واش راح يوكل ربها واش راح يوكلها؟ 32 عقد دارها مع الصين. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم يا الشعب. نوضوا نوضوا يا دين الرب، نوضوا وحرب، نوضوا. واش راح نقول؟ ويسنو يقول لك هو واش وينك يا عميروش؟ قواو الخونة، وينك يا عميروش؟ وينك يا عميروش؟ وين هو عميروش كي كان حال باطوار وعقاب الخونة يا الرب؟ ربي يحفظكم خاوتي، بسلامه. سامحوني والله لا سامحوني، ربي يحفظكم.